عندكم سورنتو ابيض، عندكم كونكسات silver، عندكم سبورتج ابيض، كله 2020 اخوان. اخوان سيارات مدفوع جمرك وجاهزات، يعني اللي ياخذها بس رقم وكلاء عندي بجميع المحافظات لغرض البصمة. اخوان بس انتبهوا له، الله يعطيكم العافية ويستر عليكم. اللي يريد حادث اخوان راح اعطيه رقم شاصي وراح اخلي الحادث باول تعليق، يعني تفاصيل كاملة عندكم ودقيقة. الشراي وتعجب السيارة يتوكل بالله يجيب فلوسه ويجي، والمو شراي كانك ما شفت عمي، رحم الله والديكم. اخوان هاي كوريلا معوقين ديغار، تاخذها برقم اخوان ووكاله، يعني تاخذها جاهزة، تاخذها برقم ووكاله. وهذا شاصيه وسعرها 132 ورقة. كوريلا 2020 تاخذها برقم ووكاله علينا، رقم وكالة علينا، تاخذها جاهزة يعني 132 ورقة. عندكم سورنتو 2020 4 سلندر 202 سعره، وهذا شاصي يا اخوان 4 سلندر 2400. هذا شاصي واضح عندكم، وهذا الداخل ماله يجي ماشي 28، شاشة وكاميرا ورادارات اخوان، شاشة وكاميرا ورادارات. عندكم جمس تيران اخوان، جمس تيران 2020 محرك 1500 تيربو، وهذا شاصيه واضح عندكم وسعره 162 ورقة اخوان. يجي بصمة وشاشه وكاميرا black top السيارة، زين كشن كهرباء، بابور كهرباء. عندكم شفر كونكس اخوان اسود، شفر كونكس اسود، وهذا شاصيه واضح عندكم 145 ورقة سعر اخوان، 145. يجي شاشة وكاميرا وبصمه. عندكم هذا الاسود الثاني التيران، اخوان ذن الجمسيه شو اسمه العفو الكونكسات مو تيران، الكونكسات 1500 يربو. هذا 141 اخوان سعره 141، ماشي 18 شاشة وكاميرا وبصمه. عندكم هذا الازرق النيلي اخوان، ازرق نيلي، وهذا شاصيه واضح عندكم 151 ورقة اخوان، هذا 151 ماشي 20 شاشة وكاميرا وبصمه وكشن كهرباء. عندكم سبورتج اخوان 2020 لون ابيض، ماكينة 2400، وهذا شاصيها سعرها 191 ورقة، تجي شاشة وكاميرا والكب. عندكم شفر كونكس اخوان، شفر كونكس، وهذا شاصيه واضح عندكم 158، بس دعاميه تبديل، هذا بس دعاميه. وهذا الداخل ماله شاشة وكاميرا ويل كاب وكشن كهرباء بابره كهرباء ماشية 17. زين عندكم هذا السلفري الثاني، هذا شاصيه واضح عندكم 138 ورقة، وهذا الداخل ماله تجي شاشة وكاميرا وكشن كهرباء. زين وعندكم هم كونكسات اخوان، لان متوفر عندنا هواي كونكس، ماكينة 2000 يريد متوفر، هذا كله كونكس موجودات بالمنشور السابق. اخواننا اهل الكوت يحبون الكونكس، عندهم الكونكس هنا غالي، هاي كونكسات موجودات. تيران هذا كلش حلو، هذا بدون رباك 183 ورقة، هاي الشاصيه. زين عندكم كي 5، عندكم جمس تيران، عندكم كونات متوفر اخوان، عندكم هذا تريل هوك، العفو جيب رينجد، عندكم سيدونه تبديل باب سلايت موجود، تردون سيارات موجود، صولات موجود، سنتافيات موجود، كل شيء متوفر بمعرض الهدى. ادخل على الصفحة وكله موجود هو وتفاصيله. وحياكم الله واهلا وسهلا بكم.